من منصر فريق مولودية وهران. غادي نحكوا الوضعية تاع مولودية وهران حاليا. بالنسبة لمولودية وهران، ماركاتو راه باقي له 5 jours، 5 ايام. من 5 ايام هذه مازال ما بانت حتى حاجه. قال لك joueur مغترب، داك joueur شفناه شي valeur حاجة كبيره، بصح ماركاتو باقي له 5 ايام. les équipes الاخرين جابوا، وحنا l'équipe تاعنا راهي عمش، ماشي راهي عمية، راهي عمشه. العمش راه قاضبها، avant-centre ما كانش، وحده اللي تقول عليه ما كانش. على حسب الاقوال تاع الناس، مولديا grande équipe سيدي، راهي deuxième في l'Algérie، ماشي وحده تهضر n'importe qui. هذه وهران l'équipe يبلغ لها ولادها، ولادها، ماشي قال ولادها، ولاد ولادها تاع بصح. مولوديه ولادها، خصنا احنا ولادها. درك باقي 5 ايام ميركاتو يكمل، من باش غادي نكملوا غير بهذوك 23 points. قعدنا بها قريب 3 mois، دي 23 points باش تحرك نقطة ما جابوهاش. ما نعموش équipe مع équipe، équipe تاع quartier، ماشي équipe، équipe تاع quartier. هذه بالعكنون، هذه حمري كبير عليها، هذه بالعكنون حمري كبير عليها. تربحك حمري، حمري الشوله حمري ولا مالك حمري valeur في وهران. كي تقول وهران قول الحمري، كي تقول وهران قول الحمري. يا مولديا ولات كيما هكا، عيب عيب. كي المسير كي الاخر، حنا ما اكزيستوش اسماوات، ما نجبدوش اسماوات نقولوا فلان فلان فلان. حنا مولوديه وهران، حنا خصنا joueur، حنا توحشنا القاب صاحبي. كاين اللي راه زايد هنا من 96 مازال ما شاف القاب، من 96 مازال ما شفناش كرتون، ماشي القاب، كرتون ما داواش. مولديه طبعا تقول مولديه، الناس كتجيب الطيارة في l'aéroport، يقول شحال غادي نخسروا في وهران. دوك قال مازال ما قلع في دارهم، يقول شحال نربحوا في وهران. انت ولات غير اللي يجي من هجا ودبا يجي يقول لك مولديه وهران غادي نروحوا نربحوهم ونجوا. donc ما عندنا avant-centre. هذا l'entraîneur يكذب على روحه ولا يكذب علينا. مديسيدي joueur اللي يلعبهم ومديسيدي joueur اللي بنكهم. محمد، هذه مولديه ماشي تاعك، هذه مولديه تاع الشعب. استف روحك، عرف روحك شاك تهضر. joueur اللي ملاح مخليهم في البنك، واللي عنده نص كراع تلعبه. هذه مولديه خصنا avant-centre. محمد، تالي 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 في وهر تجيبه، تقول له مولديه شي خاصها، يقول لك خاصها avant-centre. تالي اللي خاطيه البوله اللي تقول له، يقول لك مولديه خاصها avant-centre. La pointe حنا ما عندناش واحد en pointe، ما عندناش. donc تقسيني انا، تقسي واحد اخر، n'importe qui في وهران، n'importe qui في وهران تطف في البيبان، تقول له مولديه شي خاصها، يقول لك خاصها avant-centre. تعجب لنا حنا défenseur، ها واحد راه 6 mois blessé. هذا غاريدو، هذا رزعق علينا، رزعق علينا. 23 points على بالها من ويتا راهي ما تهزش، قاعد قاعد 23 points ما نهزتش، ما نهزتش. الحل هذا وراه هذه époque. حنا قلنا époque شركه، شركة عظمى، شركة منا شركه. حقيقة هي راهي تصرف، ما نقولوا ما راهيش تصرف حنا، هي راهي تصرف، ماشي نقولوا ما راهيش تصرف. قرعه ما كاش اللي راه يجيبها، هي راهي تصرف، واحد ما يكذبش. ال joueur ماشي في بلايصهم، joueur اروح تعطيني joueur في بلاصته في مولديه. تا خويا اعطيني joueur راه في بلاصته، اعطيني joueur ما كانش. donc غادي يريد يقول اعطيني joueur، يقول لك ما كاش. هذه مولديه صاحبي صار لها فريق كبير بزاف. تا ولات les équipes في ديارهم يقول لك روحوا للوهران شحال نديروا، ولا يقعدوا في دارهم يقول لك من كانت مولديه، مولديه في دارهم يقول لك شحال غادي نخسروا في وهران. الناس تمركي ب la billetterie، مولديه ربحها 2-0، عادة تمركي في la billetterie. تهضر كلها من الهدا ودابا يجي يقول لها يا مولديه راه خاسرة بن عكنون. انا باش نقول حاجه، اقسم بالله عليه العظيم الى راسي ضرني، راسي ضرني. وهذاك عقون عقون gardien amateur ما يديرها لكش هذيك. Gardien amateur عندها 3 mois ولا 4 mois، اقسم بالله ما يديرها. يا خويا ما راكش باغي تلعب، قال محمد مانيش باغي نلعب، عطوني contrat تاعي، renouvelez لي contrat تاعي. هذا باش يروفلو لك ما يروفلو لك، عشان ما نسمعوا الهضرة. قال لك راه يلعب، ما روفلاولاش contrat. Contrat خويا انا ما دخلني، عندك contrat حاسبني بها، لعب. او تمنكر فينا كيما هكا، لقطة كيما هذيك تنسف عليها تخرج عند لانين، عند لانين، عند لانين، يديها لك ويروح يمركيها لك. هي تقول لي gardien هذا. يا خويا خصنا gardien، خصنا milieu terrain واحد اخر حار، خصنا attaquant حار، خصنا défenseur يكون حار بزاف، خصنا واحد الربعه ولا خمسة joueur. دوك الناس راه غير تهضر وتهضر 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 وتهضر، ما كانش اللي بغا يدير. انا نقول لك محمد، هذه وهران نهار اللي تطرطق، نهار اللي تطرطق ما يسمع بها حتى واحد. نهار اللي تطرطق كاع يروحوا يقعدوا غير ولادها. المشكل تسيير. انا ما نسميلكش اسماوات صاحبي، انا ما نسميلكش الاسماوات. التسيير ما كانش، نقولها لكم امام الله، امام الله، التسيير ما كانش. اللي راه يحكم ما كانش. انا ما نقول لك جيب فلان، ما نقول لك جيب فلان، ما نسميش، انا ما نسميش، ما نقول لك جيب فلان، ما نقول لك جيب فلان. انا صنع لي فريق، صنع لي فريق على حساب وهران. انا ما نهضروش فوقها، ما نهضروش تحتها. صنع لي équipe على حساب مولديه وهران. اما تحشم ولا ملي تقول وهران تحشم، والله لا تحشم. هذا بوخالطة نهار اللي تريتيتو معاه بالخيانه. جيبوا لنا gardien ثاني احنا بالخيانه. جبتوا لنا احنا واحد تاع بارادو ضربوها لهم ولاد علي دخلت. انا الشيطان من بعد تقولوا على راكم تهضروا وعلى راكم تزقوا وعلى منا. هما راهم يوصلوا فينا، هما اصلا راهم يوصلوا فينا. صافي الغرب على بالك بقى فيه؟ بقى فيه غير مولديه وهران، غرب complet. حسب شحال كاين من الولايه، كاين غير مولديه. هاو هذا كل عام غير حنا. وين راهي معسكر؟ وراهي بالعباس؟ وراهي سعيده؟ وراهي وين راهي تيارت؟ وراهي لازم كتعطينا، لازم حنا كتعطينا جواره، لازم حنا هي كانت خزان، هي كانت خزان، هي وين راهي دروك؟ gardien هذاك رايان يسلي ما شافوش مولديه. هذاك رايان يسلي ان شاء الله يبارك، طوله تقريبا 2 متر، كورتوا تاع l'Algérie، هذاك كورتوا تاع l'Algérie. مولديه ما شافتهش، لا غير بيناتنا، مولديه ما شافتهش. عقبوا شوفوه، مولديه ما يشوفوش. انا نقولها لخويا قدام هذه الكاميرا والناس تشوف فيها، امام الله، مولدي اللي قالها ولادها. ما كانش يقول لي فلان وفلان وفلان، انا ما نسميش. ان شاء الله مولدي اللي قالها رجالها، خاطر مولدي كون ما يقدمولهاش رجالها صلاو عليها صلاة جنازه. نقولها لك دروك، مولدي ما يقدموهاش ولادها ويقدموها رجال. ماشي نقول لك انا ود وهران ولا، المهم يكونوا رجال. من يكون راجل ما يسيرهاش واحد بال télécommande مرة كي الدرون. مولدي اللي قالها رجال بمعنى. الوهراني راه في غليان، مولدية وهران صغروها دروك. Les équipes تاع حومات راهم يربحونا، والله لا عيب وعار. والطاهر كنا دايرين فيه ثقه، وهران كاع معاه، خدمنا ما خرج دار. فهمنا شكاين، راه غير ساكت. ما دارونا recrutement، ما جابوا جواره. وهذه الشركة راهي في 4 سنين، راه غير هي تعاود كل عام على الطيحه. ملي احنا فرحنا مي جات شركه، ساعة احنا مع الوقت العكس. مع الوقت ديكوفرينا بلي رانا كل عام نلعبوا غير على الطيحه، ما تسقم والو. مولدية راه غير هي هي. ماذا بينا يجيبوا لنا جواره ملاح، خاص هذه وهران grande ville، حنا ماشي تاع طيحه، حنا تاع القاب وتاع بوديوم. شغل راهم مصغرينا، les clubs صغار راهم يضحكوا علينا، ما بينونا والو. شغل النية راحت، القلب برد من هذه الادارة هذه اللي راهي، ما جاني فيها ثقه. حنا ماذا بينا مسيو شرواطي كاع ينحيهم كاع، يعاودوا كاع ادارة جديده، يجيبوا لنا رجال اكفاء تاع نيه ويخدموا، ويديروا لنا مشروع رياضي، ويبنوا لنا مركز تكوين، ويجيبوا لنا les joueurs confirmés باينين. مولديه ما يجيبوا لنا ال joueurs حنا تاع تجارب. مولديه ماشي équipe تاع حومه، هذه وهران، هذه grande ville. وحنا la patte عندنا في وهران، عندنا ولادها. حنا منا حنا نسربوا الجواره كاع l'Algérie. الله يسقم احوالها. والطاهر ماذا بك خرج حكيشه كاين للشعب، خاطش راك غير ساكت، الشعب راه في غلايان. رانا في عام، رانا في 2 ans نهضروا خاصنا l'attaque، خاصنا. الشعب كره، رانا من الصيف اللي فات نهضروا خاصنا l'attaque. Équipe راهي ناقصه باينه، خاصها deux attaquants، خاصها ailier gauche، خاصها milieu terrain، خاصها gardien. ها الجول ذبحنا كنت بن عكنون، هذيك غولي عندها 14 وما يديرهاش هذيك الفالطه. احنا رانا معاها وصايرة كنا رجال اكفاء، وماذا بكم تخدموا بالنية تاعكم من هذا l'équipe هذه. مولدية وهران هذه تاريخ كبير، وماذا بكم كي تلبسوا الجواره، كي تلبس تريكو، قيموا اللوغو تاع مولدية وهران، خاطر راك لابس تريكو تاريخ. هذه هي، السلام عليكم.